ديك الغرزه، كنجيو نضربو هاد الغرزه الاخرى. كنجيو نخدمو الغرزه اللي ضربنا في الاول، نخدمو هاد ثلاثة الغرزات مع الخيط قرب يتسالى ليا، والغرزه اللي خلينا التالية هاد اللي سكرنا في هاد الجنب هي فاش غادي نجمعو هاد السميت ديالها. كتجي البنات هكا الطريقة ديال الحبة ديالنا، كاين اللي كيقول لها الفراكه، كاين اللي كيقول لها العقيدات، على حساب كل واحد هو. كتجي بهاد الطريقة. كنتمنى تعجبكم.